المفعول فيه المفعول فيه ضرف مكان مثال يستريح الفلاح تحت الشجرة يستريح فعل مضارع مرفوع بالضم الظاهر على آخره الفلاح فاعل مرفوع بالضم الظاهر على آخره تحت المكان نقول مفعول فيه ضرف مكان منصوب بالفتحة الظاهر على آخره وهو مضاف دائماً إذا كان منصوباً بفتحة واحدة فإن المضاف هو الذي سيأتي بعده إذا تحت عيد مفعول فيه ضرف مكان منصوب بالفتحة الظاهر على آخره وهو مضاف شجرة مضاف إليه مجرور بالكسرة الظاهر على آخره يقف العصفور فوق الغصم يقف فعل مضارع مرفوع بالضم الظاهر على آخره العصفور فاعل مرفوع بالضم الظاهر على آخره فوق مفعول فيه ضرف مكان منصوب بالفتحة الظاهر على آخره وهو مضاف لأن ما سيأتي سيكون مضافاً إليه الغصم مضاف إليه مجرور بالكسرة الظاهر على آخره نوع الثاني إذا الملاحظة أولى ضرف مكان يكون بألفاظ أمانة وراءة تحت فوق جنب جهة يمين يسارة